كره. شوف انا اللي قريب نكمل من هنايا، وقبل ما نمشي لل centre-ville باش ندير ال spectacle نفوت ال Western Union ونبعث لكم شي فلوس. اسمعي لي مليح، شري كل حاجة راكم مسحقينها، صرفي كلش، كل حاجة راكم محتاجينها شروها. OK متفاهمين؟ ان شاء الله يا ربي. ما تقلقيش روحك بصح، ما تقلقيش روحك، ربي كبير ورحمته واسعة. ايه ربي يشفيه ان شاء الله ويرجع كما كان. توحشتكم بزاف، سلميني بزاف على ولدي. ان شاء الله. هيا بسلامه، تهلي في روحك عمري.